अल्लाह। अभी हम ये क़सस में ही हैं, यानी तारीख की ما जस्तजू زلنا نتحدث في موضوع القصص، أي في تحري मैं अब तक الحقائق आपको من कभी خلال कुरान البحث في कभी التاريخ. لقد तारीख ذكرت कभी बाइबल के لكم हवाले से إلى الآن بعض इसकी चीज़ें الأمور समझा في चुका ضوء हूँ। القرآن कुरान وأحيانا في और ضوء التاريخ जो والكتاب المقدس हिस्टोलॉजिस्ट की أيضا. गवाहियाँ हैं إن مضامين القرآن ये तो एक दूसरे الكريم पर मुंतफिक وشهادات हैं علماء الآثار المصرية और एक माकूल تنسجم فيما तस्वुर उभर بينها रहा है कि ये वो وتبرز فكرة معقولة जहाँ أن बाइबल كذا का وكذا قد की حدث. वर्किंग्स आ गई हैं बीच में ولكن तारीखों और كلما تعلق الأمر वहाँ بما सबसे ذكر मुश्किल الكتاب पड़ती है एक المقدس من हिस्टोलॉजिस्ट أمور के लिए تاريخية واجه ये बहुत علماء الآثار परेशानी है। المصرية और مشاكل جمة لأن अगर बहरिया भी معظمهم हों तो ईसाइयत का مسيحيون. असर उनको बहुत حتى لو كانوا इसलिए ملحدين जब भी فإنهم वो हज़रत متأثرون मूसा के वाक़यात بالمسيحيين. को फ़िरौन की तारीख़ में कहीं फिक्स करना चाहते हैं لذا فعندما उसके يريدون लिए कोई أن और يذكروا हवाला وقائع नहीं موسى लगाया जा عليه सके السلام في تاريخ जिससे الفراعنة वो अंदाज़ा لا लगाएं कि يشيرون कब क्या वाक़या بصددها था। إلا إلى الكتاب المقدس، हम अगर فمنه कुरान का يقدرون हवाला ماذا ومتى उनको ना يمكن बताते أن يكون قد حدث ذلك. तो ये ولو तारीख़ لم हमेशा نخبرهم بما मुबहम और جاء في तज़ादात القرآن से भरी रहेगी। الكريم لبقي هذا इसलिए التاريخ कुरान مبهما ही का ومليئا हवाला है जो بالتعارضات. बिल्कुल साफ सुथरा करके القرآن الكريم एक وحده يوضح मुतवाज़िन الأمور किस्म का सामने ويقدمها दोबारा जिंदा بطريق कर रहा مبني है। على الاعتدال ويحيي هذا ये التاريخ गुफ्तगू أمامنا. चल रही है। هذا ما كنا इस نتحدث فيه، सिलसिले में وقد جئت ببعض الشواهد الأخرى في هذا शवाहिद और الصدد भी लेके आया التي हूँ بسببها ताकि تتوضح बात الصورة आपको समझ में आ كلها जाएगी بجلاء تام. लेकिन मैं ولكني आप कुछ سوف أبدأ तफसील करके الحديث من समझाऊँ الكتاب المقدس. बाइबल के हवालों की बातें हो रही थी ना। एक बात कतई साबित है बाइबल से और इनके कमेंटेटर्स भी तस्लीम करते हैं। बाइबल के बयान को अगर सच्चा तस्लीम किया जाए तो हज़रत मूसा जब वापस आए हैं فمن الثابت بصورة قاطعة من الكتاب المقدس، ويعترف مفسروه بأنه إذا اعتبر بيان الكتاب المقدس هذا صحيحا لكانت النتيجة أن موسى عندما عاد وبدأت المواجهة مع فرعون كان عمره 80 عاما. يجب أن تتذكروا أن ذلك ورد في سفر الخروج الإصحاح 7 العدد 3 إلى 7، ويقولون أن عمره أي موسى عند الوفاة كان 120 عاما، وهذا ما يسلم به المفسرون الذين جاءوا فيما بعد من دون أن يبحثوا هل جاء في كلام الله أنه حين عاد كان عمره 80 عاما ومات في 120 من عمره، أم أن هناك مصدرا آخر لهذه المعلومات. हमने निकाल ली है, मैं आपको बाद में बताऊंगा। हरगिज़ इसका इलाही कलाम होने से कोई दूर का भी وسأذكر لكم لاحقا أنه ليس كلام الله على الإطلاق، بل كلها أمور أدخلها الناس في الكتاب المقدس فيما بعد. وقد أشار المحققون المسيحيون بعد بحوث مضنية إلى هذا الأمر، وقالوا بأن الذين فسروا الكتاب المقدس وسجلوا أحداثا تاريخية حسب تواريخها هم المسؤولون عن ذلك. ثم دخلت في الكتاب المقدس بسم الله نسخة الكتاب المقدس التي يعود تاريخها إلى مئات السنين قبل ولادة المسيح عليه السلام تقتصر على تلك المصادر في بيانها الأحداث التاريخية بصورة متسلسلة وفي الربط بين بعضها بعضا. जो 3 या 4 बयान की जाती हैं उनमें से एक सोर्स من تلك المصادر ما يظن عنه الجميع بل متفقون على أن هذا هو المصدر الذي دخل تاريخه إلى الكتاب المقدس. मुत्तफिक हैं इस बात पर कि ये वो सोर्स है जिसकी तारीख बाइबल में दाखिल हुई है और जोसेफस जो मशहूर وقد أخذت هذه التواريخ من مؤرخ معروف اسمه جوزيفس الذي يعترف بنفسه أن هذه التواريخ جاءت من ذلك المصدر ثم ظلت تلك التواريخ تنقل من هناك. मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूँ, अभी बाद में तफसील से मैं आपको वो हवाला दूंगा कि जब हम إنني أوضح لكم هذا الأمر لأجل المرجعية والأمور التي سأذكرها لكم لاحقا والتي نضحك عليها أحيانا. وقد يتهمنا أحد بالسخرية، لكننا لا نضحك على الكتاب المقدس
والعياذ بالله، لأن ذلك يضر بالإيمان. और यकीनन वो खुदा का कलाम है जिसकी कुरान إن جزءا من الكتاب المقدس كلام الله حتما، وقد صدقه القرآن الكريم. أما ما يغض القرآن الطرف عنه أو يدحضه التاريخ المذكور في القرآن الكريم فلا يمكن أن يكون كلام الله. هذا هو مبدأنا الذي بناء عليه نقول بأنه لو قلنا ببطلان هذه التواريخ واعتبرناها قصصا بلا معنى فهذا حقنا، ولكن لا بد أن يكون هناك دليل أيضا على هذا الادعاء، وإلا فسيقول الناس لنا بأنكم قلتم أولا كلاما بذيئا بغية الإساءة فقط، والآن تبحثون عن أعذار للإثبات أنه قد لا يكون كلام الله. जिससे कतई तौर पर साबित है कि ये खुदा का कलाम नहीं था। ولسوف أقدم لكم نصا أصليا لإزالة سوء الفهم هذا، وسيثبت منه بصراحة تامة أنه لم يكن كلام الله أصلا، بل كانت مبالغات التاريخ. بل يقول باحثوهم أيضا بأن ما قاله المستشرق ويري عن القرآن كان تحريفا محضا ولا علاقة له بكلام الله، وقد دون الناس الذين جاءوا فيما بعد هذه التواريخ ودسوها في الكتاب المقدس، ونحن قبلناها مغمضي العينين وهي لا تزال موجودة إلى اليوم. कोई गुनाह नहीं किया, हरगिज़ नाउज़ुबिल्लाह कलाम इलाही के साथ ये मामला नहीं किया जा रहा, बल्कि ऐसे इंसानों के لذا إذا ابتسمتم على ذلك أو ضحكتم فما أذنبتم، فنحن لا نعامل كلام الله هكذا أبدا، بل نعامل بذلك كلام الناس الذين ما كان من حقهم أن يدخل كلامهم في الكتاب المقدس، ولنا الحق الآن أن ننزهه من أقوال كاذبة نسبها الناس إلى الله تعالى حسب اعتراف علمائهم. فإذا ضحكنا لمقولة أن موسى عليه السلام كان بالغا من العمر 120 عاما حين مات، فإننا لا نضحك على تاريخ بينه الله، بل على ما دونه هؤلاء الناس. एक हिस्सा ऐसा है जो इन बाद में बाइबल की तरफ मंसूब करने वाले लोगों के हाथ की कमाई नहीं है। هناك جزء ليس من كسب يد الذين نسبوا الأمور إلى الكتاب المقدس، بل هو مذكور بالتفصيل في الكتاب المقدس، ولا يقول عنه أي باحث بأنه ليس جزءا من الكتاب المقدس، وإنما أدخله الذين أتوا فيما بعد. وهذا الجزء يتعلق بمدينة رعمسيس ومدينة أخرى استخدم في عمارتها بنو إسرائيل بمنتهى الظلم، فقد استخدمهم رعمسيس كالعبيد لعمارة هذه المدينة لرفع مكانته وإذاعة صيته. فحيثما وجد ذكر رعمسيس يتفق الباحثون كلهم على أنه لا يمكن غض الطرف عنه. إذن إن فرعون الذي تصدى لموسى لم يكن قبل رعمسيس، والذين يظنون أن ذلك الفرعون كان قبل رعمسيس يقولون بأنه كان والد رعمسيس، ويختلقون قصة أن موسى ولد في زمنه. فإذا اختلفوا فيما بينهم حول زمن رعمسيس كان عندهم عذر معقول لذلك، ولكن لا يستطيعون أن يغضوا الطرف عن رعمسيس على أي حال. إذن لا يمكن إهمال رعمسيس، لأن في الكتاب المقدس أحداثا مسلما بها ولا علاقة لها بتحريف الناس، بل هو كلام الكتاب المقدس حيث قيل فيه إن فرعون الذي عمر المدينة سيدخلها حتما. इसलिए नजरअंदाज नहीं किया जा सकता कि बाइबल में जो मुसल्लमा तौर पर वाक़यात तस्लीम शुदा हैं जिनका इंसानी दस्तबुर्द से कोई ताल्लुक नहीं है, वो बाइबल का कलाम। فالناس ينقسمون إلى رأيين بالنسبة إلى زمن موسى، بعضهم يقولون بأن موسى ولد أولا ثم جاء رعمسيس بعده، ولكن موسى شهد زمن رعمسيس وتصدى له. ويقول البعض بأنه ولد في زمن رعمسيس واصطدم بفرعون الذي جاء بعده، ولكن ليس لدى القائلين بهذا الكلام دليل إلا أن موسى كان بالغا من العمر 80 عاما. هل فهمتم الأمر الآن؟ कोई तारीखी शमुशाहदा नहीं है, कोई आसार कदीमा की गवाही नहीं है, هذا الكلام ليس مبنيا على شهادة تاريخية، وليست عندهم شهادة من البحوث الأثرية، بل يعتمدون على شهادة الكتاب المقدس التي أثبت الباحثون منهم أنه تحريف وهراء.
فإذا افترضنا أن عمر موسى كان 80 عاما، فإن ذلك الفرعون الذي ولد موسى في زمنه أي رعمسيس يكون قد خلا. لذا فإن البعض يدفعون زمن رعمسيس إلى الوراء، لأنهم لا يستطيعون أن يهملوا رعمسيس بحال من الأحوال. يقول البعض بأن موسى ولد في زمن فرعون قبل رعمسيس وكان اسمه سيتي، وتمت المواجهة في زمن رعمسيس، ولكن رعمسيس بقي حيا بعد ذلك أيضا. ويقول بعض آخرون أنه ولد في زمن رعمسيس لأنه لا يمكن غض الطرف عن رعمسيس بحال من الأحوال، وإذا ولد في زمن رعمسيس كما يعترفون بأنفسهم فلم يكن رعمسيس موجودا عندما عاد موسى. لذا لا بد أن تكون المواجهة قد حدثت في زمن فرعون الذي اعتلى العرش بعد ذلك وكان اسمه منفتح. flimsiest possible evidence जो शायबा सा है गवाही का वो 80 बरस का होना है, इसके सिवा कोई गवाही। فهذا الاسم ينسبونه إليه، فهذه شهادة ضعيفة أساسها أن موسى كان في 80 من عمره ولا شهادة سواها، وإن كونه في 80 قصة خيالية يرفضها القرآن الكريم رفضا باتا. فالمسلمون الذين لا يزالون يصرون على أن يوصلوا أحداث موسى إلى منفتح فإنهم كدمية في أيديهم من دون مسوغ، لأنهم لا يستطيعون أن يقبلوا ذلك من دون أن يرفضوا شهادة القرآن الكريم، لأن القرآن يقول بأن عمره كان نحو 40 عاما حين عاد إلى مصر من مدين، بل كان أقل من ذلك. فإذا كان قد عاد فأنى لمنفتح أن يكون ملكا، بل كان الملك آنذاك ورعمسيس، إلا أن يدفعوا ولادة موسى ويجروها إلى أقصى حد، الأمر الذي ليس في أيديهم عليه دليل. माने पर वो तारीख इतलाक नहीं पाएगी जो कुरान बयान कर रहा है। सारी तारीखी शहादतों को नजरअंदाज करना पड़ेगा तमाम। ومع ذلك لا ينطبق على زمن منفتح ذلك التاريخ الذي يذكره القرآن الكريم، ولا بد من غض الطرف عن جميع الشهادات التاريخية وشهادات المؤرخين المصريين قبل الوصول إلى منفتح. بعض लोग जो आजकल इस पे इसरार करते हैं يعترض بعض الناس على ذلك في هذه الأيام، وذلك لسوء فهمهم الأمور. ये जो बुकाई है इसने एक किताब लिखी है इस्लाम और الكتاب الذي ألفه بوكاي بعنوان الكتاب المقدس القرآن والعلم، يريد فيه المؤلف أن يثبت أن فرعون مات غرقا، لذا يريد أن يوصل سلسلة الأحداث إلى منفتح. ولقد رفض العلماء الآخرون بيانه عن منفتح، وهناك معارضة شديدة ضد فكرته هذه. साइंटिस्ट रद्द कर चुके हैं और बहुत सख्त इसके खिलाफ अपोजिशन पाई जाती है। वो कहते हैं कि वो कहता है बुकाई कि يقول بوكاي بأني التمست من بعض علماء الآثار المصرية أن تزال الحجب عن مومياء منفتح وقد وجد جسده في حالة رديئة، ولكنه يعترف بنفسه أنه لا توجد عليه علامات الغرق، بل كانت المومياء في حالة رديئة بوجه عام، وقد كشفت مرة أخرى ونقلت من مكان إلى آخر، ولم يجدوا علامات ظاهرية تقول بغرق فرعون. يقول هذا العالم بأننا أخذنا أشعة سينية واستعملنا بعض الأمور الأخرى الباطنية من خلال التقنيات الحديثة وتوصلنا إلى الشهادات التالية. तो जो गवाहियां मिली हैं वो ये हैं, कहता है कि बईद नहीं कि उसकी सांस की नाली चोक हुई हो और कुछ हुआ हो, ऐसे कुछ आसार नजर आते हैं। فيقول ليس مستبعدا أن تكون قصبته الهوائية قد ضربت أو ما شابه ذلك، لأننا وجدنا علامات تدل على ذلك. والآن متى قدمت هذه الشهادة أمام هذا العالم ومن قام بالبحث، كل هذه الأمور هي بغير ثبوت. उनमें ऐसे लीजन्स मिले हैं कि मालूम होता है कि वो सख्त ثم يورد شهادة أخرى فيقول بأنه يتبين من معاينة عظامه أنها تعرضت لصدمة قاسية يبدو أنها قاضية. فيقول بأن الأحداث التي سبقت مثل ركوبه العربة عند هذا السفر، لذا من الممكن أن تكون عظامه قد كسرت نتيجة الصدمات، فإذا كان ممكنا أن يسفر كسر العظام عن الموت فما بالك بالغرق؟ أي انتهت القضية أصلا.
ثم من غير المعقول أن يتكلم شخص مكسور العظام مع الله تعالى بهذه الطريقة، أي بقوله بأني أؤمن الآن. إن مكسور العظام كما يصوره هذا العالم، إذا كان هذا الحادث صحيحا، يفقد صوابه نهائيا، ولا يقدر على أن يتحدث عن الإيمان مع الله تعالى، لأنه في هذه الحالة إما أن يكون مغمى عليه أو في حالة متردية جدا لا سيطرة له فيها على حواسه. ثم هذه شهادة يتيمة، والأهم من ذلك أن شهاداته الأخرى بهذا الموضوع كلها تخالف هذه الشهادة، لذا اضطروا لينسجوا نظرية جديدة لإيصال عمره إلى 80 عاما. ولتحقيق هذا الهدف اضطر إلى الاعتماد على كلام الكتاب المقدس، وإلا لا تتحقق بغيته. समझ गए आप? अब ये जब कहता है तो वो मुसलमान खुशफहम जो इसके पीछे लगते हैं वो कुरान को झुटलाकर इसके साथ जा सकते हैं, क्योंकि कुरान 80 साल बताता ही नहीं। وعندما يقول مثل هذا الكلام فالمسلمون ذو الفهم البسيط الذين يتبعونه لا يستطيعون أن يتماشوا معه إلا بتكذيب القرآن الكريم، لأن القرآن الكريم لا يعتبره بالغا 80 عاما، بل يثبته أقل من 40 عاما بصورة قطعية، كما سأثبته لكم لاحقا. इन फतह साबित हो जाए, कुरान करीम को झुटलाए बगैर वहां पहुंच नहीं सकते। فهل سيثبت بقول العالم الفرنسي بوكاي فقط أن الفرعون الغارق كان من فتح حتما؟ لا يستطيعون أن يصلوا إلى هذه النتيجة من دون تكذيبهم القرآن، وينسبون فارق 40 عاما إلى بيان القرآن، فيكذبون القرآن ليثبتوا صدق هذا العالم المذكور. أي عقل وفطن هذين؟ كل من لديه شائبة من العقل لا يستطيع أن يقبل مسلكا أنه ما دمنا نريد أن نثبت صدق القرآن بصدد غرقه فيمكن أن نقبل شهادة ضعيفة من هذا العالم ونرفض الشهادة القرآنية القائلة بأن موسى كان بالغا 40 عاما عند العودة. عندما يواجهون هذه المشكلة يلجؤون إلى شهادة أخرى تخالفهم، وهي حسب قول بوكاي، وهو يعرف أنه وإن قبلنا أن عمره 80 عاما فهو لم يشهد زمن 3 فراعنة على أي حال. 3 फिरौनों का ज़माना तो बहरहाल नहीं देखा हज़रत मूसा ने। हमें ज़्यादा से ज़्यादा उसको धकेल सकते हैं हज़रत मूसा की पैदाइश को। لذا لا نستطيع أن نمد زمنه إلا أن نقول بأنه ولد في العام الذي اعتلى فيه رعمسيس عرش الحكومة. ولأن رعمسيس حكم 67 عاما فكان عمر موسى 67 عاما حين مات رعمسيس. 13 साल बाद वो पहुंचा है वापस, और मिनफता उसके मरने के फौरन बाद बादशाह. ثم عاد موسى بعد 13 عاما، علما أن منفتح كان قد تولى الحكم بعد موت رعمسيس فورا، ويقال إن فترة حكم منفتح امتدت إلى 10 سنوات. अगर बुकाई के इस इस्तिदलाल को कबूल कर लें तो हजरत मूसा तो ताज़ियत के लिए भी बहुत लेट हो. فلو قبلنا استدلال بوكاي فهذا يعني أن موسى تأخر كثيرا في تقديم العزاء بدلا من أن يحاربه، إذ قد وصل هناك بعد 3 سنوات من وفاته. बातें करने का इम्कान तो है, उससे आगे कोई इम्कान नहीं. इस मुसीबत में पड़कर فلا تبقى هناك إمكانية سوى أن يتحدث معه واقفا على قبره. فلسبب هذه المشكلة يزيد بوكاي إلى هذه المدة 10 سنوات أخرى، فيقول بأن 10 سنوات مسلم بها طبعا، لأن العلماء والمحققين يقولون 10 سنوات أو أكثر منها بقليل. ज़ुबान के बिल्कुल मुनाफी उससे मुतसादिम जब कहते हैं 10 प्लस 11 प्लस तो मुराद है या चंद महीने जायद या 1-2 साल जायद. فعندما يقال 10 سنوات أو أكثر من ذلك بقليل، علما أن ذلك يخالف أسلوب المحققين والباحثين، يكون المراد من ذلك أكثر من ذلك بشهر أو شهرين أو سنة أو سنتين، ولكن لا يمكن أن تمدد إلى 20 عاما بحال من الأحوال. وإن ال10 سنوات التي أعطاها بوكاي لموسى لا تبقى منها إلا 7 سنوات مهما كان الأمر. فيحاول بوكاي أن ينهي كل هذه القضايا في السنوات ال7 الأخيرة، فبذلك لا بد من تغيير كثير من جوانب التاريخ وتشويه زمن تاريخ موسى كله. ولكن أكبر استدلال ضد بوكاي هو، وذلك يثبت صدق القرآن الكريم، أنه ميال إلى أن ما يقوله القرآن الكريم هو الحق. حسنا، نقبل ذلك على الرحب والسعة، ولكن لن نسمح له أن يثبت صدق القرآن الكريم بناء على شك في ذهنه، وأن يضرب بشهادة القرآن الكريم عرض الحائط. ولن نقبل وهمه القائل بأني أثبت صدق القرآن
ولن يقبل ذلك أحد، لأن كل هذه الأمور غير جديرة بالقبول أصلا، فهي مخالفة لتاريخ الأحداث المتسلسلة. أقول ذلك لأن بعض الناس الذين يخطئون في فهم حقيقة الأمور عندما يقرؤون هذا البيان يسرون كثيرا ويقولون: انظروا، فقد أيد رأينا. لقد بعث إلي أحد الدعاة برسالة قال فيها بأن بوكاي يعترف بكل صراحة أن فرعون مات غرقا، وقد حدث ذلك في زمن منفتح، فثبت أن القرآن صادق والكتاب المقدس مخطئ في ذلك، فلماذا تغض الطرف عن ذلك؟ ولكني لا أعتبر هذا الأسلوب تحقيقا أو بحثا، بل المراد من التحقيق هو أن يبحث في كل الجوانب بكل دقة، ويقدم بصورة يري انتصار القرآن بصورة يقينية من دون أن تكون فيه شائبة من الشك والريب. فمن هذا المنطلق لا أستطيع أن أقبل ذلك تحقيقا يثبت صدق القرآن، بل الحق أنه بعمله هذا يحاول أن يثبت أن القرآن مخطئ والعياذ بالله، وسأبين لاحقا أن هذا ما يتبين على وجه الحقيقة. वो जो जिक्र मिलता है, मैंने कहा ना, शहर का उन पर बेगार लेने वाले मुकर्रर किए जो उनसे सख्त काम ले लेकर उनको सताएं, أما ما يذكر عن عمارة المدينة وأنه قد وكل بذلك من كانوا يشغلونهم بأشغال شاقة قاسية ويؤذونهم أشد الإيذاء، فقد عمر هؤلاء لفرعون مدينة بتروم ومدينة أخرى باسم رامسيس. إن بعض المؤرخين يقولون بأن مدينة سابقة كانت في المكان الذي عمرت فيه مدينة رامسيس، فليس صحيحا القول بأن رامسيس هو الذي بنى هذه المدينة. कि रामसीस के बाद नाम के बाद पुराने आदमी भी थे, लेकिन उस तरह उसको कबूल किया जाए तो ولكن إذا قبلنا ذلك فسنضطر إلى الرجوع إلى الوراء سنتين على الأقل، وبالتالي سيضطرب التاريخ المسلم به كله. इस शौक में कि ये साबित किया जाए कि रामसीस इन लोगों ने नहीं बनाया था, एक पहले से बना हुआ था। وإذا أردنا الإثبات أنهم لم يبنوا مدينة رامسيس بل كانت مبنية من قبل، فلا بد من أن نرفض الشهادات التاريخية لعلماء الآثار المصرية ونتوصل إلى قصة افتراضية أن موسى لم يولد عام 1290 قبل الميلاد، بل ولد بعد عام 1400، أي ما يقارب عام 1470. وبذلك سنضطر إلى أن ندفع يوسف عليه السلام إلى الوراء أكثر ليصبح معاصرا لإبراهيم عليه السلام. فمن يستطيع أن يقبل كل هذه الخرافات؟ عندما قدمت هذه النظرية في البداية أشاد بها جميع الباحثين الغربيين، ولكنهم رفضوها الآن كلية بعد التدبر في هذه الأمور، ولا تتراءى الآن في كتب ذلك القرن إلا كشعوذة تاريخية لا أهمية لها أكثر. वो मुकाबला अंजाम को पहुंचा या रामसीस के ज़माना में पैदा हुए और मिनफता के ज़माने में अंजाम को पहुंचा, दोनों सूरतों में أما الذين يقولون بزمن منفتح فهم مضطرون إلى الاعتراف بولادة موسى في العام الأول من زمن رامسيس، وهذا ما صار مسلما به أنه ولد في العام الأول من زمن رامسيس. وإذا قبلنا أنه ولد في العام الأول وعاد بعد 80 عاما، فهذا يعني أن منفتح كان قد مات إلى ذلك الحين، وبذلك يفلته أيضا من اليد. वाक़या यह है कि जिस तरह के अक्सर मुहक्किकीन का ख्याल है, अगर 10 साल मिनफता का दौर समझा जाए। الحقيقة كما ذهب إليها معظم الباحثين أنه إذا اعتبرت فترة منفتح 10 سنوات، فهذا يعني أن موسى عاد بعد 3 سنوات من موته، والغريب في الأمر أن ابنه أيضا لم يكن موجودا هناك. أما حفيده فتمتد فترة حكمه إلى 6 سنوات فقط، وكانت قد مضت منها أيضا 3 سنوات. هذا يعني أن المواجهة تمت مع حفيده، ووقعت كل هذه الأحداث في غضون 3 سنوات.
إن تاريخ حفيده مبهم وسخيف لدرجة أن اعتباره الفرعون الذي تمت المواجهة معه أمر يستحي القائلون بذلك أيضا من بيانه، ويتوقفون على هذه النقطة ولا يتقدمون على منفتح، بينما يمتد عمر موسى إلى ما بعد زمن منفتح. لذا لا يحق لأحد أن يقول شيئا افتراضيا عن العمر، بل لا بد من وجود الشهادة. कुरान करीम ने असूल पेश किया है कि जब तुम बातें पेश करते हो तो ये कहो तुम्हारी टामक टोइयां हैं, अपने फर्जी किस्से हैं या किसी किताब में जिक्र है। لقد قدم القرآن الكريم مبدأ وقال بأنكم عندما تقدمون مثل هذه الأمور فعليكم أن تصرحوا هل هذه تقديراتكم وافتراضاتكم أم أنها مذكورة في كتاب. وما أجمله من مبدأ للبحث والتحقيق أن هناك كتابين فقط، وهما الكتاب المقدس والقرآن الكريم. فلو اتبعتم الكتاب المقدس فلن تجدوا فيه إلا ذكر 80 عاما، فلا بد أن تعتمدوا على 80 عاما. 10 साल इजाफा कर दिया और फिर भी इतना थोड़े मुद्दत उसकी मिलती है। وإذا اعتمدتم على 80 عاما فسوف ينفلت منفتح أيضا من اليد، لأن موسى عليه السلام عاد بعده ب3 سنين. وإذا قبلنا كلام بوكاي فلا بد من إضافة 10 أعوام، ولكن أين الشهادة على ذلك؟ لقد أضافوا على 10 سنوات، ومع ذلك لا يجدون مدة كافية لتتم فيها المواجهة ولا تلاحظ شوكته وعظمته. ثم نرى أنه ظل يشن الغارات في الخارج أيضا، ويقول بكل اعتزاز بأني محوت آثار الإسرائيليين، ولكنه عندما يتحدث مع موسى نراه خائفا من قتله، بل يلتمس منه الدعاء أن ادعو ربك ليزول عني هذا العذاب ثم نسوي الأمور كلها. ولكن أصابه عذاب تلو عذاب، فلم يجد فرصة لأن يسوي الحساب مع قومه من الإسرائيليين ويقضي على الآخرين. فهناك تناقضات كثيرة في هذه القصة الخيالية حيث لا مجال لقبولها بحال من الأحوال. والدليل الأكبر هو أنه لا يمكن الوصول إلى منفتح من دون تكذيب القرآن الكريم. هذا مستحيل تماما، ولا يمكن أن يتشجع على ذلك أي شخص لديه أدنى إلمام بالقرآن الكريم. ثم لا حاجة إلى ذلك أصلا، لأني سأثبت من التاريخ أن بيان القرآن الكريم هو الصادق والبيانات الأخرى كلها كاذبة. فهل يحق لنا أن نقبل بعض بيانات الكتاب المقدس ونرفض بعضها الآخر؟ أقول ذلك كي لا يزعم أحد أننا نرفض بيان التاريخ اعتباطا ونقبل ذكر رعمسيس بناء على رغبتنا الشخصية. والسبب في ذلك أن ذكر رعمسيس ليس أمرا متنازعا فيه أصلا، بل يوجد ذكره في الكتاب المقدس بكل يقين، ويوجد مع ذكره ذكر مدينة عامرة وقد اكتشفت آثارها. فكيف يمكن القول عنه بأن أحدا قد اخترع قصة افتراضية؟ لذا نحن مضطرون إلى أن نعترف بأن مدينة رعمسيس قد عمرت في زمن موسى عليه السلام، إذ لا مفر من ذلك. وهذا أمر لا يصفه أي من الباحثين بأنه قصة خيالية، لأنه إذا قال أحد بذلك فمن أين أتت المدينة العامرة كلها؟ فما أركز عليه هو أننا لا نرفض التواريخ نتيجة ذوقنا الشخصي، بل هناك شهادات قاطعة تقول بأن التواريخ الواردة في الكتاب المقدس هي حكايات خيالية لا حقيقة لها ولا علاقة لها بكونها كلام الله، بل كتبها المؤرخون البشر حسب تقديراتهم ثم تطرقت إلى الكتاب المقدس. وعندما نصل إلى مرحلة الإثبات عندها سأقدمها. ثم يقول الكتاب المقدس: فارتحل بنو إسرائيل من رعمسيس إلى سكوت. فهذه المدينة كانت موجودة وعامرة، أي كانت مدينة سكوت موجودة في زمن الهجرة، وكذلك مدينة رعمسيس. وكان عدد الرجال المهاجرين يقارب 600,000 ماش من الرجال، وإذا أضفنا إليه 5 أولاد لكل شخص صار عدد الذين خرجوا 3 ملايين، ومعهم فئة أخرى من الناس، وصعد معهم لفيف كثير أيضا مع غنم وبقر مواش وافرة جدا. الآن أخبروني كيف يمكن أن يعبر هذا العدد الهائل من الدلتا أو من أي مكان آخر في الوقت الذي يذكر لعبورهم؟
إذا يمكن أن يعبر في هذا الوقت الوجيز جيش معاصر أيضا مع كل هذه الأغنام والأبقار وما إلى ذلك، وإن مشى بسرعة ونشاط هائلين كجيش الألمان الحديث، ففي هذه الحالة كان لابد أن يغرق مع فرعون جزء كبير منهم، وقد لا يجد فرعون فرصة للدخول أصلا، ولكن الجيش كله دخل وخرج أيضا في يوم واحد كما يقال. ولأن هذا غير ممكن، لذا لابد أن يكون الجزء الوسطي منه قد غرق، ويكون الجزء الأول والأخير قد نجوا وقبض عليهم فرعون. गर्क हो गया होगा, पिछले बच गए होंगे और फिरौन ने उनको पकड़ लिया होगा। इसके सिवा कोई सिनारियो बनता ही नहीं है। तो इसको भी तो इस्तेमाल करें, अकल जो खुदा ने अता फरमाई हुई है कि बयानात को आंखें। وليست هناك إمكانية أخرى، لذا لابد أن نستعمل العقل الذي أعطانا الله تعالى، ولا يمكننا أن نقبل كل شيء مغمضي العينين، فليس لهم خيار إلا أن يقبلوا إما الكتاب المقدس أو القرآن الكريم، ولا يوجد موطئ قدم بينهما. فهناك كتابان اثنان فقط، ويقول القرآن الكريم أن ائتونا بشهادة من الكتاب. أما الآن فقد ثبت كذب بيان الكتاب المقدس، فلا بد من العودة إلى القرآن الكريم، وسأخبركم كم بيان القرآن الكريم مترابط وجميل، وكل شهادة نجدها تصدقه ولا تخالفه، وهذا ما سيتبين بوضوح أكثر كلما تقدمنا في الموضوع. القرآن الكريم يقول أولا بأنهم كانوا ألوفا وليس أكثر من ذلك، ثم يذكر وقتا كافيا أيضا أن خرجوا في الصباح الباكر في الغلس حينما لم يستيقظ أحد، وخرجوا بحذر حتى لا يعرف العدو، ويجدوا وقتا لعبور البحر. فهذه الإمكانية موجودة لعبور الدلتا أو ما شابه ذلك. ولكن ماذا يقول الكتاب المقدس؟ يقول ارتحلوا من رعمسيس في الشهر الأول في اليوم 15 من الشهر الأول في غد الفصح، وخرجوا أمام أعين المصريين بكل اعتزاز. فماذا كان فرعون يفكر فيه حين ذاك؟ إذا كان يريد أن يطاردهم فكان عليه أن يحاصرهم عند ذاك، لأن خروج 3 ملايين شخص ليس أمرا سهلا، فكان من المفروض أن يحاصرهم ويقضي عليهم في الحال من دون أن ينتظر أن تتهيأ الظروف لغرقه ثم يذهب. إن عبورهم في يوم واحد من نقطة واحدة بعدد 3 ملايين مع الغنم والبقر وما إلى ذلك مستحيل تماما. ये मैथमेटिशियन जरा हिसाब लगा के दिखाएं, फिर उनको पता लगेगा कि मैं जो बात कह रहा हूं कितनी नामुमकिन है ये बात। فإذا حسب ذلك الرياضيون فعندها سيعرفون كم هو صعب أن يعبر النهر في غضون يوم واحد عدد قوامه 3 ملايين إضافة إلى الغنم والبقر وما إلى ذلك، لأنه لسبب هذه الأشياء تخف السرعة. ولكن الكتاب المقدس يقلل هذا الوقت أكثر، فيقول بأنهم مروا من هناك في غضون النهار، ولابد أن يكونوا قد وصلوا إلى هناك بعد الظهيرة. وإذا كانوا ذهبوا راكضين أيضا، فكيف يمكن أن يعبروا بعد ذلك في أثناء النهار ليصل فرعون فيما بعد؟ هل هذه الأمور جديرة بالقبول بشكل من الأشكال؟ لا، بل ما يقوله القرآن الكريم هو الجدير بالقبول، إذ يقول بأنهم خرجوا حذر الموت وهم ألوف وليس أكثر من ذلك. वो चंद हजार थे, इससे ज्यादा नहीं थे। ये जो है ना मुख्तलिफ कुतुब जिनका हवाला देता है बुखारी, उसमें एक मास्पेरो है, उसका नजरिया الكتب المختلفة التي يقتبس منها بوكاي منها كتاب ماسترو، उसको तो वो कहता है कि मॉन्टे या मॉन्टेट इजिप्टोलॉजिस्ट है, वो कहता है उसके सिवा बहुत कम लोग। يذكر فيها اسم عالم الآثار المصرية مانيتو، ثم يقول بأن هناك عددا صغيرا جدا سواه. تأملوا كلا جانبي هذا الموضوع، غير أن هناك بعض النظريات ظهرت للعيان في العقود الأخيرة ولكنها أحادية الجانب كلها. इस ज़िम्मे में सबसे ज़्यादा दिलचस्प नज़रिया डो मिशेल ये है जो وإن أكثر النظريات تشويقا هي التي تبناها
جي دوميسل، وهي النظرية نفسها التي تقدم زمن موسى عليه السلام إلى فترة متقدمة جدا، وتقول أن فرعون أيضا كان من الزمن نفسه. وهذه النظرية أيضا مبنية على الخطأ نفسه في التاريخ، حيثما رأيتم خطأ في التاريخ يكون الكتاب المقدس هو المسؤول عنه. ये कहता है कि वो जो टेम्पल ऑफ सोलोमन है वो जिस तारीख को बनाया गया فيقول بأنه لو أضفنا إليه تاريخ ما قبل بناء هيكل سليمان يتبين من ذلك أن اصطدام موسى بفرعون الذي كان اسمه تحتمس كان عام 1495 قبل الميلاد. उस फिरौन का नाम तुतमुस था जो 1495 से पहले का है, 95 के लगभग का है। अव्वल तो ये दिलचस्प बात आपके इल्म में लाता हूँ कि ये जो डायनेस्टी थी जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसमें فأولا أخبركم بهذا الأمر الممتع أن هذه السلالة التي نتحدث عنها التي تشمل سيتي وغيره أيضا قد بدأ بها لقب فرعون، وقبل ذلك لم يكن ملوك مصر يعطون لقب فرعون. وهذا أيضا إعجاز القرآن الكريم الذي هو كلام الله المقدس والصادق أنه يذكره بكلمة ملك، فلن تجدوا ذكر كلمة فرعون في سوانح يوسف عليه السلام أيضا، بل كان ملك جاء يوسف في زمنه. मलिक था जिसके ज़माने में हज़रत यूसुफ तशरीफ लाए हैं, और साबित हुआ कि कुरान का जो खालिक है वो आलिमुल गैब। فتبين من ذلك أن منزل القرآن الكريم هو عالم الغيب، ويعلم أنه لم يكن لوجود فرعون أدنى أثر إلى ذلك الحين. فمن هنا يتبين كذب بيان الكتاب المقدس حيث يذكر أن موسى حارب فرعون لأنه لم يكن للفراعنة وجود في ذلك الزمن. إن تسمية تحتمس بفرعون خطأ بحد ذاته، إذ كان ملكا فقط لا أكثر. ولكن لو تأخرت الفترة إلى 1495 عاما إلى الوراء فلا بد من قبول جميع الأمور التي ذكرتها من قبل، وهي قصص افتراضية كلها وليس عليها دليل. فكيف يمكن أن يغيروا التاريخ كله بناء على أحداث تاريخية مذكورة في الكتاب المقدس؟ تلك الأحداث التي لا تثبت أنها كلام الله، بل واضح تماما أنها كلام الإنسان، فكيف يمكن ذلك؟ फिर फादर डोवो का नज़रिया पेश करता है ये बुकाई, और इसकी हमने पूरी छानबीन की है। ثم يقدم بوكاي نظرية الأب دوغو. फादर डोवो वो ये कहता है कि मिनफता ने जो इसराइलियों पर وقد بحثنا في الموضوع وجدناها أقرب إلى الحقائق. يقول الأب دوغو بأن الحرب التي شنها من فتح على الإسرائيليين، ويقول بكل اعتزاز أنه استأصلهم تماما، تثبت قطعا أنه قد شنها انتقاما لأبيه، لأن أباه قد لاقى معاناة ومصائب كثيرة بيد الإسرائيليين كما يقول القرآن الكريم، عدوا وحزنا. इसलिए ये फादर डोवो कहता है कि ये वही फिरौन है रैमसीस जिसके ज़माने में खुरूज हुआ है। जब वो नामुराद हो गया तो उसके बाद जितने साल जिंदा أي ثبت أن موسى عدو لفرعون وكان سببا لمعاناة كبيرة له. لذا يقول الآب دوغو أن هذا الفرعون هو رامسيس نفسه الذي خرج موسى في زمنه، ثم قضى فرعون بقية أيام حياته بعد تلقيه الهزيمة في حالة يرثى لها. وبدأت حالة حكومته أيضا تتردى يوما فيوما، ولما لم يكن بوسع ابنه إلا أن يسعى بسرعة شديدة لاستعادة مجد أبيه الغابر أو لأخذ ثأر أبيه، شن الهجوم على إسرائيل أي كنعان، وقال مرة بأني سحقت بني إسرائيل تسحيقا كاملا ولم أترك أحدا منهم. ويعلن بهذا الادعاء بكل اعتزاز متأثرا بشعور الدونية
ويقول بأني قد انتقمت منهم حق الانتقام. ولكن الحق أن بني إسرائيل ما زالوا موجودين، وبقي موسى أيضا يتجول هنا وهناك. ومن ناحية أخرى من المؤكد أنه قال قوله المذكور أعلاه إذ هو محفور في لوحات تاريخية من الحجر أو المعادن التي يعود تاريخها إلى ذلك الزمن. فإن وجود مثل هذه الجمل مكتوبة على اللوحات والأحجار يدل على توتره الذهني، ولا يدل على صدق ادعائه على أي حال. هذا الأمر يذكره الأب دوغو أيضا، ويقول بأنها كانت إجراءات انتقامية كلها. ये जो बुकाई है, बुकाई को और कोई हमले की जगह नहीं मिलती. ولكن بوكاي ينقد ذلك نقدا ممتعا عندما لا يجد مجالا آخر للاعتراض، ولكنه بنفسه يعترف ب80 عاما، ثم يعترض على قول الأب دوغو ويقول بأنه أب ورجل مثقف. ألم يقرأ في الكتاب المقدس أن فرعون الذي تصادم مع موسى كان قد غرق ومات وانتهى أمره؟ فلماذا لا يذكر ذلك؟ فإذا كان ذلك واجبا على الأب دوغو، أفليس ذلك واجبا على بوكاي أن يقبل بما يقوله الكتاب المقدس إذ كان يقبل ب80 عاما؟ لأن كل هذه الحكايات الافتراضية قد نشأت لسبب التواريخ الواردة في الكتاب المقدس وحده. فيما يتعلق بالغرق، فلا شك أن الكتاب المقدس يذكر الغرق ولا يترك مجالا لنجاته منه. لذا كل المفسرين الذين يقولون بمواجهة موسى مع رمسيس مضطرون إلى غض الطرف عن بيان الكتاب المقدس، ولعله لهذا السبب بقي الإسلام مصونا من الهجمات من هذه الناحية، لأنه لو شن القساوسة الهجوم على الإسلام لكان هذا الهجوم على أنفسهم، لأن القرآن يقول بأن الغريق كان فرعون نفسه، ولكنهم لا يستطيعون أن يثبتوا أن فرعون غرق، وتكون بقية الأحداث التاريخية أيضا مماثلة. कोई फिरौन वो ऐसा दिखा नहीं सकते जो इसके मुतालिक गरक शुदा साबित कर दें. لذا عندما يدخل المؤرخون في هذا البحث سواء كانوا مسيحيين متعنتين أم غيرهم، فإنهم يغضون الطرف عن بيان الكتاب المقدس بهذا الصدد أنه غرق. कुरान की जहां तक बात है, मैं ये बात साबित कर चुका हूं. فيما يتعلق بالقرآن الكريم فكما قلت من قبل بأنه فتح نافذة حتما للاستدلال عن المراد من ننجيك ببدنك. فإذا كان ننجيك ببدنك مقابل الروح لكان معنى ذلك حتما أنه لم يعد هناك وقت لنجاة روحك، ولا بد أن يكون الحوار حول النجاة الروحانية عند الغرق، إذ لا تقبل توبة المحتضر. और किसी मरने वाले कोई तौबा इसलिए कबूल नहीं होती कि उसको अगर कबूल कर लिया है तो आइंदा जिंदगी जन्नत ही बनती है. बस खुदा ने जिसका इनकार किया है वो रूहानी निजात है. الذي رفضه الله هو النجاة الروحانية وحياة الجسد لكي يكون آية للأجيال القادمة على الدوام. هذا أمر معقول تماما، ولا شد فيه ولا جذب ما دام المجال لإنقاذ الغريق ممكنا حسب استخدام اللغة العربية. जबकि इस बात की गुंजाइश मौजूद है कि अरबी इस्तेमाल के रूप से गरक शुदा को बचाया जा सकता हो. तीसरा अगर कोई इम्कान है तो फिर जिसके ज़हन में वो निकाल के दिखाए. أما إذا كانت هناك إمكانية أخرى في ذهن أحد فعليه أن يقدمها مدعومة بالشواهد التاريخية، كما درسنا نحن الكتب مع شهادات القرآن الكريم والكتاب المقدس وشهادات المؤرخين، فليبين أي زمن يكون ذلك قد حدث فيه. إذا كان في زمن منفتح فأي دليل في أيديهم على أن موسى عليه السلام قد وصل إلى زمن منفتح؟ كلما اعتبرناه ولد في فترة أقدم انعدمت إمكانية وجود منفتح. وإذا اعتبرت ولادة موسى في أول يوم بعد تولي رامسيس الحكم، أي في اليوم الذي تولى فيه رامسيس الحكم على سبيل الافتراض، علما أن فترة حكمه تمتد إلى 67 عاما على أكثر تقدير، فهذا يعني أن عمر موسى كان حين ذاك 67 عاما. तो ज़्यादा से ज़्यादा 67 साल उसका रूल है, और 67 साल की उम्र में وإذا قبلنا بيان الكتاب المقدس فهذا يعني أن موسى ما عاد في هذا العمر، بل عاد حين كان عمره 80 عاما. وإذا عاد بعد 80 عاما فهذا يعني أن عهد منفتح كان انتهى إلى ذلك الحين. فمن أين سيأتون به؟
أما إذا قبلنا بيان القرآن الكريم فيعتبر القرآن الكريم عودته إلى مدة 40 عاما، وفي هذه الحالة أيضا يفلت من فتح من اليد، فهو يفلت من الأيدي في كلتا الحالتين. لماذا لم يخطر ذلك ببالهم إذ يقولون كلاما مستحيلا حسابيا؟ ये जो किस्सा हम ज़ेरे बहस ले आए हैं ये तो गरीब के कफन वाला किस्सा है। गरीब के कफन की चादर هذه القصة التي نبحث فيها الآن مثلها كمثل كفن شخص فقير، فإذا غطوا رأسه ظهرت القدمان، وإذا غطوا القدمين ظهر الرأس، والحال نفسه ينطبق على لحافه وفراشه أيضا، إذ يقضي ليله بثني قدميه وبكل صعوبة تحاشيا للبرد. فهذه الحكاية التي يروونها تمثل لحافا من نوع غريب. لو اعتبروا ولادة موسى في زمن رعمسيس حسب حكاياتهم وعدوا ولادته في اليوم نفسه الذي اعتلى فيه رعمسيس العرش، فلا يمكنهم أن يصلوا إلى هناك حسب الكتاب المقدس، لأنه يذكر ولادته بعد ذلك، ولا يمكن الوصول إلى تلك النقطة حسب القرآن الكريم أيضا، لأن القرآن يذكر ولادته قبل ذلك. فأي دليل يضعون في هذا المكان؟ فلو غطوا رأس هذا الكتاب فستنكشف قدماه، وإذا غطوا قدميه فسينكشف رأسه، لأنه يحتوي على القصص والحكايات فقط. इस किताब को इसकी अब बाकी बातें सारी यूं ही किस्से किस्से ही हैं। मैं अब आपको फिर दोबारा हक़ाइक़ की दुनिया में लेके जाता हूँ। जो कुरान की दुनिया है उसके सिवा कोई हक़ाइक़ की दुनिया ऐसी नहीं जो इस والآن أعود إلى عالم الحقائق، وهو عالم القرآن الكريم. ليس هناك عالم آخر سوى القرآن الكريم يستطيع أن يحل معضلات التاريخ الذي شوهته أذهان الناس منذ أكثر من 3000 عام. الآن أخبركم ما يقوله القرآن الكريم. हज़रत मूसा को ये जो मुहक़्क़ीन रैमसिस के ज़माने में मानते हैं पैदा हुए, अक्सर का ये ख्याल है वो मुसलमान जो يظن معظم الباحثين أن موسى كان قد ولد في زمن رعمسيس، والمسلمون الذين يرغبون في أن يوصلوا فترته إلى منفتح هم أيضا مضطرون إلى قبول أنه ولد في بداية عهد رعمسيس. هذا ما يقوله جميع المؤرخين. ففي هذه الحالة لابد من القبول أن عمر موسى عند سفره إلى مدين كان يقارب 25 عاما. ولكن لماذا؟ माननी पड़ती है। क्यों ये कुरान से इस्तिंबात हो रहा है? बताऊंगा क्यों। هذا ما يستنبط من القرآن الكريم، وسأشرح لكم لاحقا كيف. فالقرآن يقول بأنه عندما قضى مدة 8 أعوام استأذن من حميه فورا بعد نهاية العقد معه، وانطلق وما كان قد بحث عن المكان لنفسه أيضا، فدعاه الله تعالى إلى الجبل ووهبه النبوة. وما العمر الذي يمكن أن توهب فيه النبوة لأحد؟ هذه الفترة حسب علمنا هي بعد 30 عاما إلى 40 عاما من العمر. هذا هو المسلم به. हमारे इल्म के मुताबिक तो अमूमन 30 साल के बाद और 40 साल तक. ويقال بأن هناك من كلفها في عمر 33 عاما أيضا، ولا يثبت التكليف بها على وجه القطعية قبل هذا العمر، ولكن القرآن الكريم يقول بأنه لا بد من البلوغ وهو أكثر من عمر البلوغ العادي. इसलिए हजरत मूसा को जब हुक्म दिया है कि फिरौन की तरफ जा, तो कुरान करीम ये नहीं कहता कि हम इंतजार कर रहे थे कि वो फिरौन मरे तो तू जा। फरमाता है لذا عندما أمر الله موسى أن يذهب إلى فرعون لا يقول القرآن أننا انتظرنا أن يموت ذلك الفرعون ثم يذهب موسى، بل يقول بأننا انتظرنا أن تبلغ ذلك القدر الذي هو ضروري لنيل النبوة. فيذكر القرآن الكريم منن الله تعالى على موسى، ففي هذا الصدد يقول: إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى، ऐ मूसा हमने तेरी माँ की तरफ वो वही की जो की गई थी। वो क्या है? अन इक़्ज़ि फ़ीहि फ़ित्ताबूत। إذا أوحينا إلى أمك ما يوحى. وما هو هذا الوحي؟ أن اقذفيه في التابوت. من المعلوم أنه كان في لسان موسى شيء من اللكنة،
فقد اختار الله أسلوب موسى عند توجيه الخطاب إليه، وهذا أسلوب جميل جدا. والحق أنه ما اختير هنا أسلوب موسى الظاهري فقط، بل يضم في طياته حكما كثيرة، لأنه لا يليق بشأن الله أن يختار أسلوب أحد على سبيل النكتة فقط. وما هي تلك الحكمة؟ سأتحدث عنها لاحقا. हिकमत क्या है मैं अभी आपको बताऊंगा। अनिक़ज़ फ़ी है, अनिक़ज़ फ़ी ताबूत को नहीं फरमा दिया। अल्लाह ताला कहता है हमने ये नहीं कहा था अनिक़ज़ फ़ी ताबूत है। أنقذ فيه، لماذا لم يقل الله قذف التابوت؟ يقول الله تعالى لم نقل قذف التابوت، أنقذفيه أي في التابوت، فاقذفيه في اليم. هذا أسلوب كلام شخص يتأتي عند الحديث ولا تخطر الأسماء على ذهنه فورا. अल्लाह ताला के लिए तो ये नामुमकिन था, तो इसमें दोनों लतीफ बातें दाखिल हैं। وهذا لا يمكن أن يقوم به الله، فهنا إشارة إلى كلا الأسلوبين الجميلين، أي أنه كان أسلوب كلام موسى لأنه يقول بنفسه أن لسانه لا ينطلق بسلاسة، وعندما يعترض عليه فرعون يقول هو أيضا بأن لسانه لا ينطلق جيدا، فأن له أن يكون نبيا. ولكن هذا لا يكفي حسب رأيي، بل يتنافى مع شأن الله أن يغير أسلوب كلامه تقليدا أو لبيان النكتة فقط. الحكمة في ذلك أن توجيه الأمر للأم بصورة مباشرة أن تضعه في التابوت كان مدعاة لصدمة كبيرة لها، فكان المقصود أن تكون جاهزة ذهنيا أولا. عندما تجهزت نفسيا لتحمل هذه الصدمة، عندها قال الله اقذفيه في التابوت، عندها تفهم بأن الله يريد وضعه في التابوت. तो अब उसको समझ आई कि खुदा चाहता है कि मैं उसको ताबूत में डालूं, जिस तरह एक माँ को सदमे से बचाने के लिए हल्की كما إذا توفي ابن السيدة تخبر بهذا الخبر المؤلم رويدا إنقاذا لها من صدمة شديدة دفعة واحدة، كذلك كلمها الله تعالى رويدا إنقاذا لها من الحزن على إمكانية موت ابنها. फिर फरमाता है फ़ख्ज़ फ़ी है। अब अगला कदम आ गया। पहला फीहे में तो बच गई थी, कहने के चलो जी ताबूत तक की बारी आई है, अगला फीहे आ गया। فخذ فيه أي أن المرحلة الأولى كانت مقتصرة على التابوت فقط، ثم جاءت المرحلة التالية وهي مرحلة صعبة بعض الشيء، وهي أن اقذفيه في اليم. ولكن إلى جانب ذلك طمأنها أيضا وبشرها باستمرار، فمن ناحية أخبرها بحكمة وتودد عن الأخطار المحتملة التي تلاحق الطفل، ومن ناحية أخرى طمأنها أيضا مراعاة لعواطفها البشرية، فقال फ़ख्ज़ फ़ी फ़िल यम फ़लयुल्क़िहिल यम्मु बिस्साहिल, इसलिए कि मेरा हुक्म है فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، أي هذا أمر مني أن البحر سيلقيه بالساحل حتما، ولن يغرق في أمواجه، ولا بد أن تأتي به إلى الساحل. وبسماع ذلك ظل فؤاد أم موسى يتقوى شيئا فشيئا. لماذا؟ يقول الله تعالى يأخذه عدو لي وعدو له، يأخذه عدو لي وعدو له. فخافت أم موسى مرة أخرى ظنا منها أنه قد أنقذ من اليم، ولكن ما الذي سيحدث فيما بعد؟ عدو لي وعدو الله وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. ये सब मैंने इसलिए يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، أي لكي تتربى أمام عيني. अलक़ैतु अलैका नहीं, पहले कह दीजिए अलक़ैतु अलैका मोहब्बत मिन्नी, फिर हमने अपनी मोहब्बत तेरे दिल में डाली, वलितुस्ना अला ऐनी, और ये इंतज़ाम किया कि मेरी आंखों के सामने तू परवरिश पा के जवान हो। इस तमशी उख्तुका फतक़ूलो हल अदुल्लुकुम, ये दूसरी जगह जो है ना, إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم. قد ذكر في سورة القصص قصة إنقاذه من الأخطار بتفصيل أكثر، لذا سأقرأ من هناك. मैं ढूंढ रहा था यहाँ वो जिक्र नहीं मूसा की माँ की तसल्लियों का। यहाँ एक पहलू से जिक्र किया गया है, दूसरे पहलू को ज़्यादा तफसील से अल-क़सस में बयान फरमाया है। शुरू में है वो तो
फल्तक़तहु आलु फ़िरौन से पहले की बात मैं कर रहा हूँ। वो ओहैना इला उम्मे मूसा अन अर्ज़ई है, ये तो अर्ज़ही वाला आ गया है वाक़या। हाँ, इसके बाद ही आता है। फिर वो मैंने बताया था पहले। فيقول الله تعالى وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، وبعد ذلك تأتي خلفية الأحداث، ثم يقول الله تعالى بعد ذلك فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا وإن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. ثم يقول بعد ذلك وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. जहाँ तक इस बात فيما يتعلق بأن البحر سيطرحه إلى الشاطئ، فإلى هذا الحد كانت أم موسى مطمئنة أن ولدها لن يغرق بل سينقذ من الهلاك، कि वो गर्क नहीं होगा, बचेगा। लेकिन ये जो वहम था कि दुश्मन के हाथ में पलेगा, इसको हमने इस तरह दूर कर दिया कि أما فيما يتعلق بأنه سيتربى في أيدي الأعداء فقد أزال الله تعالى هذا الحزن أيضا إذ أعاده إليها للرضاعة وصار قلبها فارغا من الأحزان كلها. ثم بشرها أيضا بأنه سيهلك هؤلاء الناس بعد أن يكبر، وقال الله تعالى بأننا نفعل كل ذلك ليهلك عدوه. जिसमें हज़रत मूसा का बचपन गुजरा, पैदाइश हुई है और इब्तिदा हुई है। هذا هو المشهد الكامل الذي يصور سوانح موسى التي تتعلق بولادته وصغر سنه. ثم يقول الله تعالى إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله. يترجم حضرته अल्लाह ताला फरमाता है कि ए मूसा, हम तुझे याद कराते हैं वो वक्त भी जबकि तेरी बहन साथ साथ साहिल के चल रही थी। फतक़ूलो हल अदुल्लुकुम अला मन यकफुलो। अब वहाँ से गुजरते गुजरते उसने बात की है। ये भी बड़ी दिलचस्प बात है, उनमें से एक नहीं थी। فعند المرور من هناك قالت هذا الكلام ولم تكن واحدة منهم، بل قد مرت من هناك صدفة إذ كانت تتمشى على شاطئ البحر، وقالت هذا الكلام بحكمة بالغة لابد من الإشادة بها، أي ونعني أخت موسى، لأنها لم ترد أن تظهر قرابتها له، فقالت في أثناء المرور من هناك أني أستطيع أن أخبركم من يستطيع أن يقوم بهذه المهمة. هذا هو البيان الممتع للقرآن الكريم حيث يقول इस्तमशी उख्तुका, जब तेरी बहन चल रही थी, फतक़ूलो, और ये कहती जा रही थी हल अदुल्लुकुम अला मान यकफुलो, मैं तुम्हें बताना दूं कि वो कौन इसकी कफालत करे। يبدو أنهم عندما سمعوا قولها انتبهوا إليها وإلى قولها وسألوا ماذا تقصد، ثم قصوا القصة. वाक़या सुनाया अला मान यकफुलो फरजाना का इला उम्मिका कै तक़र्र ऐनुहा वला तहज़न। فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن. उसका इलाज अल्लाह फरमाता है हमने ये कर दिया। كانت حزينة من أن يبطش به عدو، فأزال الله تعالى هذا الحزن ليطمئن قلب الأم ولكي يتربى ابنها عندها. ثم يقول وقتلت نفسا فنجيناك من الغم، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم. هذا هو ذكر الهجرة الأولى. وفتناك فتونا، أي ابتليناك ابتلاءات كثيرة، فلبست سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. يترجم حضرته أهل مدين، फिर तू चंद साल अहले मदियन में रहा। थुम्मा जेता अला कदर या मूसा, फिर तू कदर को पहुंचा ए मूसा। अब ये लफ्ज़ कदर है जो बता रहा है कि पहली जो थी उसकी कवियुन अमीन होना। और إن كلمة قدر أنه ما كان قد بلغ هذا القدر، أي مرتبة كونه القوي الأمين والبلوغ إلى ذلك الحين، مع أنه كان قويا جسديا وشابا يافعا، ولكن لم يكن مهيئا إلى ذلك الحين ليكون نبيا. माऊद ने ये किया है
तू उस उम्र को पहुंच गया जो हमारे काम के काबिल होती है. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هنا ما مفاده أنه لم يبلغ فترة من العمر يفيدنا فيها، فالمراد من قدر هو التقدير والتخمين، إذ يقدر المرء أنه يمكن أن تسلم إليه بعض الأمور الهامة بعد عمر كذا وكذا. وعندما بلغ موسى ذلك العمر الذي كان في قدر الله وحكمته، أي حين يوهب أحد النبوة، ماذا فعل تعالى عندئذ؟ اصطنعتك لنفسي. तो जो इंतजार था वो किसी फिरौन के मरने का इंतजार नहीं. إذن لم يكن هناك انتظار ليموت فرعون ليوهب موسى النبوة، بل كان الانتظار ليبلغ موسى أشده ويبلغ مرحلة يوهب فيها النبوة، ويجعل الله تعالى عباده خلفاء له ويكلفهم بمسؤولية ويثق بهم أنهم لن يخطئوا في أداء هذه المسؤولية. عندها قال الله تعالى: اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. वला तनया फी जिक्री, और मेरे जिक्र में मेरी याद में कोई कोताही न करना. यहाँ भाई का نرى أن الذكر قد تطرق إلى الأخ هنا أيضا صدفة، ولكن هذا الذكر موجود في مكان آخر بالتفصيل. عندما يذكر القرآن الكريم حادثا واحدا في أكثر من مكان يبدو وكأنه يذكر الأمور نفسها، ولكن هناك جوانب لطيفة وفوارق دقيقة جدا في المضمون. इसका मरकजी नुक्ता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को क्यों इतनी देर वहाँ इंतजार करवाया. في المكان الآخر الذي جاء فيه هذا الذكر يحتل مضمون قدر ومضمون اصطنعتك مقام الصدارة، وذكر لماذا جعل موسى ينتظر إلى ذلك الحين، ولماذا أرسل إلى فرعون بهذا القدر من التأخير. كان الله قادرا على إرساله من قبل أيضا إذا شاء ذلك، لأن الله تعالى ما كان خائفا من فرعون، بل كان موسى خائفا، فيقول الله تعالى له: لا داعي للخوف، إذ كان فرعون الذي خرج موسى في زمنه كان موجودا الآن أيضا حين عاد عليه السلام، فيقول الله تعالى: إني أجعلك الآن نبيا، وإن حماية النبي مسؤوليتي أنا، فلا حاجة لك أن تخاف. فإذا كان فرعون قد مات، فلماذا لم يقل القرآن بأنه قد مات الآن؟ بل كان ممكنا أن يختار أسلوب الكتاب المقدس ليقول بأنه قد مات، فلماذا تخافوا؟ ولكن لم يذكر ولو بإشارة، بل قال: إني معك. قد ذكر هارون عليه السلام مفصلا في مكان آخر. وقيل أيضا بأن موسى عندما بعث نبيا وقال له الله: اذهب إلى فرعون، قدم موسى عذرين اثنين، إذ لم يكن مشتاقا إلى النبوة. जहां मेरी तलब है. العذر الأول كان بأني قتلت شخصا، ولو ذهب إلى هناك وهم يبحثون عني فسوف أقتل، فلن يتحقق ما تهدف إليه. لا نقول بأن موسى قال ذلك إنقاذا لنفسه والعياذ بالله، غير أنه يمكننا القول بأنه لفت أنظار الله إلى أنه كيف سيتحقق هدفك في هذه الحالة. لقد اصطفيتني ولكنك ترسلني إلى الذين يبحثون عني ليقتلوني، ومن ناحية ثانية في لساني لكنة. मैं तो अटक अटक के बोलता हूँ, तो तेरी नुमाइंदगी करूँ और अटक अटक के बोलूँ, ये तो कोई बात बनती है. إن الصعوبة لدي في الكلام لا تنسجم مع تمثيلي لك. قال أيضا: ولكن هذا ليس إنكارا، أن ابعث أخي بدلا مني، وذلك لأن أخاه لم يقتل ولم يكن مهددا بالخطر. هذا هو الأمر الأهم الذي يجب أن تنتبهوا إليه جيدا. والسبب في ذلك أن موسى خرج وحده ولم يخرج مع أخيه، بل تركه وراءه، كما ترك النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه وراءه، وكان يعلم أنه لا خطر عليه، وإلا لا يمكن لنبي أن يدفع قريبه في خطر إنقاذا لحياة نفسه. मजमून हमें हजरत मूसा की हिजरत में दिखाई देते, पहली हिजरत में नबी तो नहीं थे, मगर नबूवत वाली शान तो मौजूद थी, आदात तो हुई थी ना. فنرى الأمر نفسه في هجرة موسى عليه السلام الأولى. لم يكن عندها نبيا، ولكن كان يملك شأن الأنبياء حتما، وكان يتحلى بتلك الصفات والعادات نفسها، فترك أخاه وراءه مطمئن البال،
إذ لم يكن هناك أحد مثل الشرطة في بلاد آسيوية، إذ يبطشون بالأخ بدلا من أخيه أو يقبضون على الأب بدلا من الابن. इसलिए मेरे भाई को मेरे बदले नहीं पकड़ेंगे, और बिल्कुल सच्ची बात साबित हुई। बस हजरत मूसा إن فراعنة مصر مهما كانوا ظالمين لكن القانون كان سائدا على أي حال، فكان موسى يعلم أنهم لا يبطشوا بأخيه بدلا منه، وهذا ما ثبت على صعيد الواقع. فموسى عندما قدم أخاه هذا لا يعني أنه حول طوق عنقه إلى أخيه، لأنه قد ثبت أن حكومة فرعون مصر لم تبطش بأحد من أقارب المتهم في وقت كان الخطر محدقا بشدة متناهية. ولكن إذا وجدت الآن حكومات من هذا القبيل فهذا ليس بأمر جديد، بل هذه الظاهرة موجودة منذ زمن بعيد وهي تتقدم تقدما قهقريا. ولكن هذا الظلم لا يحدث عند الحكومات المتحضرة، فإذا ارتكب شخص جريمة وهرب فلا يبطشون بأقاربه أو بأبيه العجوز أو ببناته ولا يأخذونهن إلى مخافر الشرطة. هذا لا يحدث في باكستان فقط، بل تشاركها الهند أيضا في هذه الظاهرة على قدم المساواة. لعل هذا يحدث في بنغلاديش أيضا، غير أنني أعرف عن هذين البلدين يقينا، إذ قد تعرضنا لهذا الوضع في قاديانا أيضا، حيث كان هناك شخص ارتكب جريمة ولكنه هرب، فألقت الشرطة القبض على بعض أقاربه وأخذوه إلى المخفر وقالوا لن نطلق سراحكم ما لم يحضر هو. إذن لابد أن نشيد إلى حد ما بموقف فرعون، إذ كان يتقيد بالقانون إلى حد ما مع كونه ظالما، فكان موسى متأكدا أن هارون لن يتأذى بشيء، لذلك التمس من الله أن يرسله. ثم انظروا إلى لطف الله تعالى حيث يقول لا بأس سأجعله نبيا ولكن سأرسلك أنت. فاذهبا إلى فرعون وتحدثا معه. وثبت أن كلام الله هو الحق، لأن الحديث الذي تقدم به موسى للمرة الأولى مع فرعون ظل في أثنائه هارون صامتا ولم ينبس ببنت شفة، وقد أكمل موسى عليه السلام الحديث كله، إذ لم يذكر القرآن الكريم أن هارون شارك فيه قط. هذا لا يعني أنه كان أبكم، ولكن الأمر هو أن موسى هو الذي تحمل مسؤولية الكلام كله وتمثيل الله تعالى، وما خاف أدنى خوف. ومع ذلك فإنه عندما يتحدث الإنسان لهدف سام تحت تصرف الله وبغية مرضاته تتلاشى أسباب اللكنة كلها. هذا أمر مفروغ منه. जो मुहर्रिकात हैं वो गायब हो जाते हैं, और ये तयशुदा बात है। वजह यह है कि वो जो तुतले आजकल भी इस ज़माने में स्टैमर करने वाले كما نرى في هذه الأيام الذين تكون لديهم لكنة لا يتأتئون عندما ينشدون القصائد مثلا، كذلك عندما يتحدثون تحت تأثير ضغط معين ينسون أنهم يتأتئون فيتحدثون بكل طلاقة. لقد زارني أيضا بعضهم، فمثلا كان هناك أحد الإخوة الأحمديين يسكن في إيطاليا، زارني مرة وبدأ بالكلام بكل طلاقة من دون شائبة من التأتأة، فقلت إنك تتكلم بطلاقة، عندها بدأ يتأتئ قليلا. एक बड़ा खौफ सामने आ जाए तो बाज़ दफा उस वक्त छोटा खौफ दब जाता है. فحديث موسى المذكور آنفا كان حديثا عفويا من دون خوف أو وجل ومن دون خوف اللكنة. إذن عندما يطرأ على أحد خوف أكبر يتلاشى الخوف الأصغر تلقائيا، ولكن لا يسعنا القول بأنه كان مرعوبا برعب فرعون لذا نسي اللكنة، بل الحق أن شعوره بعظمة الله وجلاله أنساه اللكنة وبدأ يتكلم بطريق سليم، إلا أنه قد حدثت لكنة بسيطة أحيانا. لذا عير فرعون بأن هذا الشخص الذي تفضلونه عليه لا يستطيع حتى أن يتكلم أيضا بطلاقة، ولكن الله تعالى هو الذي بعثه ليمثله على أي حال. अब सवाल ये उठता है वापस चले गए يقول الله تعالى بأنه قد عاد، ولكن السؤال هو في أي عمر عاد؟ يقول القرآن الكريم بأنه كان قبيل هجرته قويا وحين وكز شخصا مات، فيقول القرآن الكريم أنه كان شابا يافعا عندما وصل وكان قويا أمينا وكان في عمر الزواج، أي في حدود 25 عاما تقريبا. القرآن الكريم कहता है कि 8 साल की मुद्दत पूरी करते ही हज़रत मूसा वापस गए. ويقول القرآن الكريم أيضا بأن موسى عليه السلام عاد فور قضائه مدة 8 سنوات، ويثبت بالقطع أنه كان زمن رعمسيس، ولا يمكن أن يكون زمن من فتح أبدا.
لأن القرآن الكريم يقول بأنه بلغ قدرا، أي بلغ قدرا بعد 8 سنوات. فلو أضفنا 8 سنوات إلى 25 عاما من عمره لصار 33 عاما. ولا ينكر أحد من العالم الإسلامي أن عمر تلقي النبوة يبدأ من 33 أو 40 عاما أو أكثر من ذلك بقليل. إن عمر إبراهيم عليه السلام حين تلقى النبوة كان نحو 50 عاما حسب دراسة القرآن الكريم، وليس ضروريا أن يكون العمر 40 حصرا، غير أن عدد 40 يمثل عمر النضج. 40 की पुख्तगी का एक नुमाइंदा उम्र है, उससे 10 साल. ولكن يمكن أن يكون العمر أكثر منه ب10 سنوات أو أقل، ولا خلاف في هذا المبدأ الذي قدمته. إذ اعتبر عمر موسى عليه السلام 25 عاما، فنرى أن عمره عند تلقيه النبوة كان 25 عاما، ويضاف إليها 8 سنوات ليصبح 33 عاما، وفي هذا العمر عاد. إلى هنا صار الأمر واضحا. نعتبر عودته في عمر 33 عاما لسبب تقدير على قدر، فيقول الله تعالى بأني أريد أن أبعثك سريعا، وقد سبق أن اتخذت قرار بعثتك نبيا، ولكن لم تكن قد بلغت عمرا ناضجا، أي مرحلة من العمر الذي هو ضروري لتلقي النبوة، غير أنك قد بلغت هذا العمر الآن، لذا أبعثك نبيا الآن فورا. إذن فإن التعهد ب8 سنوات كان حسب قدر من الله تعالى، فبقي في مصر مشغولا حتى 8 سنوات، وكان في قدر الله أن يهابه أهل البيت والأقارب والأولاد لكي ينضج أكثر فأكثر. وفي هذه الأثناء ينتهي عقد 8 سنوات أيضا، فعندما بلغ هذا العمر هذا القدر انتهى عقد 8 سنوات أيضا، وعندها عاد موسى عليه السلام. ولكن إلى متى بقي هناك؟ هذا ما سنثبته من القرآن الكريم. बाइबल के हवाले से जब मौरखीन ये मालूम करने की कोशिश करते हैं كل هذه الأمور مذكورة في القرآن الكريم. عندما يحاول المؤرخون أن يعلموا من الكتاب المقدس كم يجب أن تكون الفترة بعد ذهاب موسى إلى فرعون، يقعون في مشكلة كبيرة، ولا يستطيعون أن يسلكوا مسلكا يطمئنهم، لأن بعض بيانات الكتاب المقدس توحي أن هناك معجزة وقعت اليوم ومعجزة في اليوم الثاني ثم في اليوم الثالث، وهكذا قد انتهت كلها في أسبوع واحد. أما حسب أسلوب البيان القرآني فنرى المعجزات ممتدة على زمن طويل، ولها علاقة بتغير الطقس، إذ تحدث معجزة بعد الأولى ثم تكون هناك فترة للدعاء. तो बाइबल भी दुआ की बातें तो करती है, मगर तर्ज़े बयान से ये लगता है कि जल्दी गुजर गया है वक्त। इसलिए जो मुहक्किकीन हैं जब الكتاب المقدس يتحدث عن الدعاء، ولكن يبدو من أسلوب بيانه أن تلك الفترة مرت سريعة. لذلك إن المحققين عندما يحاولون أن يحددوا فترة بقاء موسى في مصر يواجهون مشاكل كبيرة. أقول لفريق الباحثين عندنا أن يحققوا في الموضوع أكثر، والحق أننا نجد نورا مبينا من القرآن الكريم، إذ يقول: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. اجعلوا بيوتكم قبلة، أي فلتواجه البيوت بعضها بعضا، أي في طابورين متوازيين، لأن ذلك أفضل من حيث حمايتكم. والمعنى الثاني هو أن تكون البيوت متجهة إلى جهة القبلة، أي باتجاه فلسطين. فكلا المعنيين صحيح. तो ये जो तामीर थी ये तो बड़ा लंबा अरसा बताती है, उधर झगड़े हैं फिरौन से, उसमें मसरूफ हैं. فإن عملية التعمير تشير إلى فترة طويلة، فمن ناحية هناك نزاع مع فرعون، ومن ناحية أخرى يأمر الله ببناء مدينة جديدة ويعطي خارطة معينة أيضا لعمارتها. وحسب رأيي هذه الفترة لا يمكن أن تكون أقل من 7 أو 8 سنوات بوجه عام. قرأوا في القرآن الكريم بيان المعجزات، ومن ناحية أخرى انظروا إلى عمارة المدينة التي لا بد أن يكون موسى قد مكث فيها مدة ما، إذ ليس معقولا أنه عمر المدينة وخرج فورا، بل يكون قد استفاد منها بعض الوقت على الأقل، وإلا يصبح أمر الله عبثا. मगर इसमें एक और बात भी है, उस हुक्म का ताल्लुक इस बात से भी है
فهناك أمران جديران بانتباه خاص، لأن بيان القرآن الكريم معجز في الحقيقة، فيقول أنه أولا كان ضروريا من أجل خلق الثقة بالنفس فيهم أن يخرجوا من البيوت السابقة، وإلا فلن ينفعوك شيئا. كان هؤلاء القوم يسكنون في أرض منخفضة مبللة على شاطئ النهر، وكانوا عرضة لجميع الآفات التي ترافق المكوث قرب النهر مثل الأمراض والآفات الأخرى، وكانوا يسكنون بعيدا عن المدينة في أكواخ الفقراء على شاطئ البحر. فيقول الله تعالى لموسى بأنك يجب أن تعطيهم شعورا بكرامة النفس، لأنك ستستخدمهم في أعمال مهمة ولن يقدروا على إنجازها ما لم توصلهم إلى أعلى درجات من القيم الإنسانية. لذا عليك أن تذهب إلى مصر وتختار مكانا قرب المدينة وتعمر مجمعا سكنيا بصورة نظامية، حيث يجب أن تكون البيوت متقابلة كما نرى البيوت اليوم في بريطانيا مثلا، وهي تبدو كأن موسى وهارون عليهما السلام قد بنياها بالتعاون مع بني إسرائيل، وهي ملتصقة بعضها ببعض. कि वो एक दूसरे की जानिब खुलते हों। जिस तरह आजकल इंग्लिस्तान के घर हैं, ये यूं ही लगता है कि जैसे हजरत मूसा ने और हजरत हारून ने बनी इसराइल से मिलकर बनवाए हों, जुड़े हुए आपस में और एक दूसरे के सामने। और फिर क़िबलतन का दूसरा माना ये लिया है मुफस्सिरीन ने कि जिस क़िबले की तरफ जाना था। وقد ذهب المفسرون إلى معنى آخر أيضا لكلمة قبلة، وأنا أيضا أستنتج منها المعنى نفسه، والدليل على ذلك أن القرآن الكريم يذكر العبادة بعد ذلك. कि तुम بالआखिर तैयार हो रहे हो फ़लस्तीन वापसी के लिए। وكان ضروريا أن يذكر هؤلاء الناس بأنكم ما دمتم تستعدون للعودة إلى فلسطين. لذلك قد تكون الإشارة في كلمة قبلة إلى فلسطين أيضا، لأن الله تعالى يقول لقومكم بمصر بيوتكم واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة. لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة. ولكن أية مناسبة هنا لأقيموا الصلاة؟ وإذا ذكرنا القبلة بعد أقيموا الصلاة فورا فلا بد أن يخطر بالبال معناها الذي يرتبط بالصلاة، فقال ستقومون بالعبادة وسيحدد لها أسلوب وستحدد لها القبلة أيضا. لذا فابنوا بيوتكم باتجاه القبلة حتى لا تضطروا لصرف الوجوه عند العبادة. وإذا كانت البيوت متقابلة فمع ذلك تبقى متجهة في اتجاه القبلة، فيبدو أن البيوت كانت متجهة إلى فلسطين، وهذا هو تقديرنا التفسيري، ولكن يجب أن يبقى البحث جاريا في هذا الصدد. क्योंकि ये अभी तक हमारा ये एक अंदाज़ा है, तफसीरी अंदाज़ा। वो जो पुराने जो निकले हैं आसार, मिस्र के अहमदियों को भी चाहिए, दूसरों को मुहक्किकीन को भी चाहिए। وعلى الأحمديين في مصر وغيرهم من المحققين أن يزوروا الآثار التي خرجت في مصر بعد الحفريات الأخيرة ليعلموا ماذا كان اتجاه قرى بني إسرائيل الباقية التي بنيت فيما بعد. عندها سيتبين الأمر بوضوح أكثر، ولا بد أن يتبين أحد الأمرين ولا مجال للشك في ذلك، بأنها ستكون مباني جديدة تختلف عن أسلوب العمارات الفرعونية. रोया मकान होंगे और एक दूसरे की तरफ होंगे, या उन सब का क़िबला फ़लस्तीन की तरफ होगा। ये तहकीक हो तो फिर हम कुरान की। ولكن تكون البيوت مختلفة الاتجاهات، بل تكون في طوابير متقابلة متجهة كلها إلى فلسطين. وإذا ثبت ذلك بعد التحقيق سنكون بذلك قد خدمنا القرآن الكريم، وسنقول انظروا إن هذه الأمور الدقيقة المذكورة في القرآن الكريم ضمنيا أيضا تثبت صدق القرآن الكريم، أي كل ما يذكره القرآن الكريم ضمنية يثبت صدقه أيضا. पहले उलमा मुर्दा मानते थे ना, जिंदा आसमान पर मानते थे, और फरमाते हैं मैं भी एक लंबा अरसा ये करता रहा हूँ, लेकिन जब खुदा ने फैसला कर लिया है هذا هو المنهج الذي قدمه سيدنا الإمام المهدي عليه السلام، بأنه كان هناك أناس يعتبرون عيسى عليه السلام حيا في السماء، ثم يقول عليه السلام بأني أيضا كنت أعتبره كذلك إلى فترة طويلة، ولكن عندما قرر الله تعالى أن يميط اللسام عن وجه الحقيقة وأن يثبت أن عيسى نجا من الموت وأنه مات موتا طبيعيا، فإن هذه الفترة لإراءة الآيات بهذا الصدد لم تنتهي بعد،
بعد، بل ستظل الأرض تخرج هذه الكنوز وتهيئ إثباتات تلقي ضوءا أكثر فأكثر على الموضوع، وستحرز هذه النظرية قوة أكثر. فحيثما ذكر القرآن الكريم هذه الأمور فإن شهادتها التاريخية مدفونة، وإن قراءتنا لبعض الكتب لا تكفي كتحقيق. فقد قررت بالنظر إلى هذه الجوانب المختلفة أن نعد فريقا كبيرا من الشباب والواقفين لحياتهم الذين يسكنون في أوروبا وأمريكا، وليتخصص بعضهم في تاريخ مصر وآثارها، وليتعلموا من علماء الآثار الذين يعملون في العالم في مختلف المجالات، ويتتلمذوا لهم ويتعلموا اللغات حسب مقتضى الحاجة. وبذلك سوف يكون عندنا محققون كثيرون ومتعمقون بفضل الله تعالى في غضون 30 أو 40 عاما مقبلة. فعليهم أن يقدموا بحوثهم إلى الأمام واضعين في الاعتبار خدمة الإسلام والقرآن الكريم. ولكن هناك أمر هام عن التحقيق والبحث، وهذا ما أقوله دائما لفريق البحث سواء كانوا من هنا أم من الخارج، بأن القرآن الكريم صادق حتما فيما يقول. ولكن إذا تبنيتم بعض النظريات لإثبات صدق القرآن فقط فهذا يخالف المصداقية والأمانة والتقوى، وكذلك مبادئ العلوم. بل عليكم أن تعلنوا ما يتبين لكم بعد البحث، وأنا أؤكد لكم أنكم لن تتعثروا أبدا، وسترون أن الحقائق التي تظهر للعيان بصورة طبيعية سوف تشهد لصالح القرآن حتما. هذا هو أسلوب التحقيق، أي يجب ألا تؤثر معتقداتنا في نتائج البحوث والتحقيقات، غير أن البحوث يجب أن تؤثر في معتقداتنا. التقدم الذي حازه الإنسان في مجال العلوم منذ 1400 عام مضت حصيلتها تشهد على أن كل ما اكتشف إلى الآن كان لصالح الإسلام، ولم يعارض القرآن الكريم أدنى معارضة. إن 1400 عام الماضية تؤيدنا وتشهد لصالحنا، لذا عليكم ألا تحددوا استنتاجاتكم سلفا من عند أنفسكم ظنا منكم أنكم قد تتوصلون إلى اكتشاف يتعارض مع القرآن والعياذ بالله. فهناك بعض المحققين الذين تسرعوا في الاستنتاجات راغبين في إثبات صدق القرآن الكريم، فقلت لهم بأن القرآن ليس بحاجة إليكم لتثبتوا صدقه بهذه الطريقة، إذ قد ثبت صدقه مسبقا، وما عليكم إلا البحث والتحقيق. وكلما وجدتم شهادة فأطلعوني عليها، ولكن يجب ألا تستنتجوا من عند أنفسكم. أقول لكم ذلك نظرا إلى ضرورة الأفكار الناضجة والتأييد الإلهي الذي هو ضروري للاستنتاج. لذا أقول لكم بألا تتسرعوا في الاستنتاج من بحوثكم، بل عليكم أن ترسلوا إلي حصيلة بحثكم، وسأساعدكم بإذن الله في كيفية خدمة القرآن الكريم بأسلوب صحيح ضمن مقتضيات التحقيق، ومن دون أن نقفز قفزات طويلة. तकाज़ों के अंदर रहते हुए हम कुरान की खिदमत करें, छलांगे मारने की कोशिश न करें। बस ये नई नस्ल जो है इसका फैसला उमरा। إن اختيار الناشئ لهذا الغرض من واجب أمراء الجماعة. فأقول لأمير الجماعة في بريطانيا أيضا الذي هو جالس أمامي الآن ويسمع كلامي بكل دقة وانتباه بأن عليكم أن تشكلوا لجنة لفحص أمر الداخلين في نظام وقف نو، لتقيموا مؤهلاتهم ولتروا إلى أي مدى يحظون بالقدرة على أمور البحث والتحقيق من حيث مواهبهم الفطرية. एक बोर्ड बनाना है जो उनकी सलाहियतों का जायजा ले और ये देखे कि किस हद तक कौन इस किस्म के तहकीकी कामों की अहलियत की सलाहियत अपने फितरत की वज़ीयत करदा सलाहियतों के लिहाज से रखते हैं, फितरती सलाहियतों के लिहाज से जिस माहौल में वो बढ़ रहे हैं, और उनके माँ बाप وإلى أي مدى يمكن لوالديهم أن يساعدوهم من الناحية المالية للقيام بهذه البحوث في صقل تلك المواهب نظرا إلى مجال دراستهم. ولكن فيما يتعلق بنذرهم لهذا العمل فما داموا قد نذروهم بطيب خاطرهم فالمراد من المساعدة هي المساعدة المالية. तकाज़े करे कुछ खराजात के, तो ये भी जमात का फ़र्ज़ है कि वो उनको इस बात में सहारा दे, उनको कहे कि मुतमईन रहो।
فإذا كانت هناك حاجة ليدرسوا في الجامعات حسب مقتضى الحال، فمن واجب الجماعة أن تساعدهم في نفقات التعليم وتطمئنهم. ويمكن أن تختار الجماعة بعض الشباب أو البنات للخوض في هذه البحوث والدراسة في مجالات معينة. إنني أرى شخصيا أنه يجب أن نركز على البنات أكثر في هذا المجال، لأنه يمكن لهن حيثما كن أن يقمن بالبحوث. لذا ففيما يتعلق بالبحوث من الكتب ودراسة اللغات لاستنباط المعاني من العلوم القديمة مباشرة، فأرى أن البنات يمكن أن يفيدننا كثيرا، إذ قد لا نكون بحاجة إليهن كثيرا في المجالات الإدارية. أما فيما يتعلق بمجالات أخرى مثل الحفريات وما إلى ذلك، فيجب أن نبعدهن منها ولا نثقل عليهن بلا مسوغ. ويجب أن يعد الشباب لهذا الغرض، ولأن مجال عملهم محيط بالعالم كله. فمثلا عندما نتحدث عن سفينة نوح تذكر الصين أيضا، لذا يجب أن يسافر بعض الباحثين إلى الصين أيضا. الأديان موجودة في كل مكان، وتاريخ جميع الأديان يشير إلى اتجاه واحد حسب القرآن الكريم، أي أن الله واحد وهو الخالق الوحيد. لذا فإن هذه البحوث لا تتعلق بفرعون فقط. إنني أتمنى أن يتم ذلك في النصف الأول من القرن المقبل، وإنني على يقين بأن ذلك سوف يتم بإذن الله، لأن آباء الواقفين الجدد يودون سلفا بكل شدة أن نخبرهم ماذا عليهم أن يفعلوا بهذا الصدد، فسيتابعون هذا الأمر برغبة عارمة. وسيحدث أول مرة في تاريخ العالم أن الباحثين المسلمين سيقومون بالبحوث حسب علوم الغرب، وسيقدمون البحوث التي ستقارن بالقرآن الكريم، وسيستخدمونها لصالح القرآن الكريم والإسلام، وسيبطلون النظريات الخاطئة بإذن الله. अभी बातें और बातें फिरौन वगैरह की करने वाली हैं, तो ये देख लेना कहाँ छोड़ा है मजमून। कल वहाँ से शुरू करेंगे। कल मुझे बाद ने कहा, एक ने तो ये कहा कि हमें तो बिल्कुल लग रहा था कि शर्लक होम्स की कहानी हो रही है, लेकिन सच्ची कहानी, झूठी नहीं। और एक ने कहा कि दिल चाहता था कि आज दरस जारी रहे जब तक ख़त्म ना हो। मैंने कहा हमें क्या पता कि ख़त्म हो सकता था कि नहीं, क्योंकि अभी पता कोई नहीं कि आगे कितनी बातें ज़ेरे बहस लाने वाली हैं, और हैं अभी काफ़ी। तो इंशाअल्लाह हम कल करेंगे, और मैं उम्मीद रखता हूँ कि परसों से पहले पहले मुझे उम्मीद है कि इस मज़मून पर सैर हासिल बहस कर चुके होंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।